إلهام عبد البديع خلاص انفصلت عن الملحن وليد سامي، بس الموضوع نزل على الجمهور بحالة من الصدمة. ففجأة كده وبدون أي مقدمات وليد سامي أعلن على صفحته إنه انفصل عن إلهام عبد البديع، وقال إن كل شيء اسمه ونصيب. بس المفاجأة بقى إن كان السر في الحذاء بتاع إلهام. فيا ترى إيه اللي حصل؟ وليه وليد مرضيش يوصلها لعربيتها وهي بتعزي في ضاضة ابن اسماعيل الليثي؟ كل ده بقى واكتر هنعرفه مع بعض في الفيديو ده. فجأة كده وبدون اي مقدمات اعلن الملحن وليد سامي انه انفصل عن إلهام عبد البديع، وكتب بالحرف الواحد: كل شيء اسمه نصيب، انا وإلهام انفصلنا، وبشكرها على كل حاجة حلوة كانت بينا، وربنا يوفقها ويكتب لها الخير. بس الموضوع من ساعتها وقالب الدنيا، لأن الاتنين متجوزين بس من سنتين، وكانوا عايشين في قمة الهدوء والانسجام، وجمع ما بينهم شغل كتير. محدش كان لا بيسمع عنهم حاجة ولا هم أصلا بيتكلموا عن حياتهم الشخصية، لحد ما جه عزا ضاضة ابن اسماعيل الليثي، وإلهام ووليد راحوا العزاء. إلهام عبد البديع راحت هي والملحن وليد سامي عزا ضاضة ابن اسماعيل الليثي، اللي تقريبا كده مصر كلها كانت فيه، والدنيا كانت مقلوبة، وكل الفنانين راحوا عشان يقضوا الواجب. بس وسط ده كله راح وليد سامي وزوجته في الوقت ده إلهام عبد البديع، وفي آخر العزا وإلهام ماشية سابها وليد تمشي لوحدها وما وصلهاش لحد العربية، ولا طلع حد معاها غير السواق اللي ركب وراح يوصلها. ده كان الموقف الأول اللي بيقول إن الدنيا مش أفضل حاجة بينهم. الموقف بقى التاني اللي كان قبل ما ينفصلوا بفترة قصيرة، إنهم راحوا حفل تكريم، والاتنين تقريبا كانوا ضاربين خناقة لرب السماء، لأن أول مرة تتنرفز إلهام عبد البديع كده على وليد سامي قدام الكاميرا. المهم إن وهم ماشيين رايحين يقفوا قدام الكاميرا عشان يتكرموا، فوقفته إلهام وقالت له: بالراحة عليا عشان أنا لابسة كعب عالي وكده هقع. رد وليد: يلا عشان نخلص ونمشي. بس النظرات اللي كانت بينهم أجارك الله، لما يكون الواحد وزوجته بينهم حاجة تقريبا كده بيبقوا نفسهم يعملوا أي حاجة في بعض. فضلت النظرات الغضب دي ما بينهم لحد ما حفل التكريم خلص، والاتنين رجعوا لبيتهم، وهوب شوية كده وسمعنا إنهم انفصلوا زي ما وليد أعلن. إلهام رغم إنها عندها 34 سنة كانت أكبر من وليد بحوالي 8 سنين، لكن كانت بتعيش معاه قصة حب وكمان سعادة جامدة جدا، والاتنين جمعتهم برضو أعمال كتير. بس هو تقريبا الموضوع لما بيجي في الوسط الفني بتلاقي العقد بتكر كده ورا بعض شوية، ونسمع عن انفصال ياسمين عبد العزيز وكمان الفنان أحمد العوضي، وشوية ونسمع عن انفصال الفنانة الفلانة عن الفنان الفلان، أو المخرج أو المنتج الفلاني، وآخرها هو كانت إلهام ووليد. تفتكروا بقى إن السبب الموقفين دول فعلا، ولا في سبب تاني محدش راضي يقول عنه منهم هما الاتنين؟